Est-ce que كنت تتصور نتايا باللي تقدر تمرض بال cancer، en plus cancer du poumon، alors que عمرك ما تكيفت؟ jamais درتها في راسي، jamais كنت متصور هذه. ومن بعد كي قال لي normal، يعني مش كيما نقولوا دوك زعما خفت ولا، normal. قال لي voilà بلي لازم نديرو opération، هاي كيف. قلت له مش مشكل، معليش. قال لي لازم كيما نقولوا تسقسي والديك، باباك ولا. قلت له مش مشكل، معليش. صح، ومن بعد نكملوا.